السلام عليكم. غزو الكويت. في عام 1932 منحت إنجلترا دولة العراق الاستقلال، واستقلت الكويت عام 1961. وبعد أسبوع فقط من استقلال الكويت عقد عبد الكريم قاسم رئيس العراق مؤتمرا صحفيا في بغداد يطالب بعودة الكويت إلى العراق لأنها جزء من الأراضي العراقية. ونشأت أزمة سياسية بين البلدين عرفت بأزمة عبد الكريم قاسم، وحاولت القيادة السياسية في العراق إضافة لمسة فاشلة من لمساتها القومية لهذا الصراع بأن الكويت هي أرض عراقية، وأن الإمبريالية الغربية قامت باقتطاع هذا الجزء وقامت بتسميته الكويت. وطبعا صاحب ذلك بعض الخطب الحنجورية الرنانة للتلاعب بمشاعر الشعوب خاصة الشعب العراقي. قامت جامعة الدول العربية بالتصدي لمواجهة تهديدات عبد الكريم قاسم، وأرسلت قوات عربية من السعودية ومصر والسودان إلى الكويت. في 4 أكتوبر عام 1963 اعترف العراق رسميا باستقلال الكويت، واعترف بالحدود العراقية الكويتية. جاء أول ترسيم للحدود بين العراق والدولة العثمانية عام 1913 بموجب المعاهدة الأنجلو عثمانية لعام 1913، والتي تضمنت اعتراف العثمانيين باستقلال الكويت وترسيم الحدود. وقد طالب أمير الكويت الشيخ أحمد الجابر الصباح في إبريل عام 1923 بأن تكون الحدود هي نفس ذات الحدود في زمن العثمانيين. ورد المندوب السامي بالعراق السير كوكس على طلب الكويت باعتراف الحكومة البريطانية بهذه الحدود. في 21 يوليو عام 1932 اعترف رئيس وزراء العراق نوري سعيد بالحدود بين الكويت والعراق. وفي 4 أكتوبر 63 اعترفت العراق باستقلال الكويت رسميا وبالحدود الكويتية العراقية، وذلك في خطابات موجودة ومرسلة من وإلى الشيخ صباح السالم الصباح ولي عهد الكويت وأحمد حسن البكر رئيس وزراء العراق في ذلك الوقت. مما سبق يتضح لنا أن العراق دولة مستقلة ذات سيادة وحدود معروفة وثابتة، وكذلك الكويت دولة مستقلة ذات سيادة وحدود معروفة وثابتة. والسؤال هنا: لماذا إذن الغزو العراقي للكويت واحتلال الكويت وجعل الكويت المحافظة رقم 19 في العراق؟ ولماذا كل هذا اللغو؟ سبب الغزو هو المال ليس أكثر، فصدام خرج من حربها الفاشلة مع إيران بدون مكسب، ولكن مديون بعدة مليارات لملوك وأمراء دول الخليج، لأنه كان يرسل لهم رسائل بأنه يتصدى للإيرانيين لمنع وصول الثورة الشيعية بقيادة آية الله خميني إلى بلادهم واقتلاع عروشهم. وبالتالي يجب على ملوك وأمراء الخليج المساهمة بالمال لمساعدة صدام في هذه الحرب، لأنه يحارب بالنيابة عنهم أو لحماية عروشهم. وطبعا كل هذا الكلام هراء لا أساس له من الصحة. صحيح آية الله خميني كان يرغب في تصدير الثورة الإسلامية للخليج عن طريق العراق، ولكنه فشل، وقامت في بلده تيارات مناهضة له من الشيوعيين وغيرهم. وحقيقة الأمر أن صدام بعد الحرب الإيرانية العراقية أصبح مديون لدول الخليج بما يزيد عن 14 مليار دولار، وكان يحلم بأن البترول يرتفع بعد انتهاء الحرب ومن فرق السعر يسدد ديونه، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن. نزل سعر برميل البترول، ودول الخليج قامت بزيادة إنتاجها، فأصبح العرض أكثر من الطلب، فنزل البترول إلى 10 دولارات للبرميل الواحد. شعر صدام بأن دول الخليج تتآمر عليه وتكبد العراق خسائر فادحة، لأن دول الخليج تصدر يوميا بترول أزيد من الحصة المتفق عليها في منظمة الأوبك. وطلب صدام كل دول الخليج وخاصة الكويت بإلغاء المديونية على العراق، وزاد عن ذلك بطلب 10 مليار دولار منحة من الخليج. وقامت الكويت بتقديم 9 مليارات دولار للعراق، وقام الملك فهد ملك السعودية بتقديم 10 مليارات دولار
أيضا للعراق، ولكن بشرط ترسيم الحدود الكويتية العراقية دوليا وقبل أي دولار يدفع للعراق. ويجب أن نشير إلى نقطة هامة جدا. أثناء حرب إيران والعراق تم تدمير الموانئ العراقية التي تطل على الخليج العربي، وبالتالي حدث شلل في تصدير النفط العراقي، وكانت الكويت بمثابة البديل السهل السريع لإعادة تصدير النفط العراقي. وهناك سبب أكبر وأهم، وهو أن صدام كان لديه 1,000,000 جندي عراقي خارجين من حرب قوامها 8 سنوات، لديهم خبرة قتالية عالية المستوى، وصدام لا يستطيع أن يقوم بتسريح هذا العدد الهائل من الجنود، وإلا انقلبوا عليه هو نفسه. فكان لابد من إلهاء هذه الطاقة الجبارة وهؤلاء الجنود بحرب أخرى سهلة بها مكاسب ومغانم كثيرة ولا تحمل مخاطرة عالية مثل حرب العراق وإيران، وكان لابد من غزو الكويت. اتصل صدام بأمير الكويت قبل غزو القوات العراقية للكويت وقال له: يا جابر. ورد عليه أمير الكويت: أيوة يا أبا عدي. قال صدام: غدا في الصباح بيفطروا الأولاد عندك، جهز لهم الإفطار. ومع تباشير الصباح دخلت القوات العراقية إلى دولة الكويت مع بعض المناوشات من حرس الحدود بالكويت، واحتلت العراق دولة الكويت وانتشروا في البلد، وبدأ السلب والنهب حتى وصلوا إلى آبار البترول. تم غزو الكويت عن طريق 7 فرق عسكرية من قوات الحرس الجمهوري، وهي الأفضل تسليحا وتدريبا من ضمن القوات المسلحة العراقية، وتم الغزو على الكويت. ومن أول لحظة كان الهدف هو السرقة والنهب، وأطلق صدام يد قواته في السرقة والنهب حتى يشبعوا من الأموال ويتركوه هو نفسه في مركزه ومكانته دون الانقلاب عليه، لأنه وفر لهم ما كانوا يحلمون به. وقد بدأت السرقة المنظمة المرتبة للأموال من البنوك الكويتية، وكذلك سرقة البنك المركزي الكويتي والذهب، وكذلك سرقة القصور الكويتية للأسرة الحاكمة وأغنياء الكويت. كانت تدخل القوات العراقية أي منزل للبحث عن الأشخاص الذين يقومون بالمقاومة، ولكن الاقتحام كان بهدف سرقة المال والمجوهرات وخلافه، وكان الكل يسرق. وقف الأشاوس المغاوير على الحدود الكويتية السعودية للحيلولة دون خروج الوافدين العاملين بدولة الكويت، وكان من يريد الخروج آمن من الكويت يترك كل ما لديه ويخرج بالملابس التي عليه فقط. والذي حدث، كل النساء تركت ذهبها ومشغولاتها الذهبية، والرجال تركوا أموالهم للجنود العراقية في مقابل الخروج الآمن إلى السعودية أو مصر أو الأردن. وكل هذا المال والذهب ذهب إلى جنود العراق الأشاوس المغاوير. توجه أمير الكويت إلى السعودية في سيارات فور علمه باجتياح الكويت، ولم يكن أمامه سبيل غير ذلك، لأن الموت على يد فاجر فاسق مثل صدام لا يعتبر بطولة وافتخار. وقامت السعودية مشكورة باستضافة أمير الكويت ومن معه من الحاشية. وتوجه باقي الإخوة الكويتيين إلى بلدان أخرى مثل مصر التي حط عليها معظم الكويتيين، وتعامل المصريين معهم بالود والترحاب والتعاطف، وكان المصريين يقدمون لهم المنازل للإيجار بدون إيجار، وكذلك الفنادق تنازلت عن أموال كثيرة مقابل استضافة الإخوة الكويتيين. وللأسف هناك في الكويت الجيل الجديد الآن لا يعرف ماذا فعل المصريين مع أهاليهم أيام الغزو في تسعينيات القرن الماضي، ويقول الجيل الجديد: لقد حررنا وطننا بفلوسنا. نرجع مرة ثانية للغزو والنهب والسرقة التي كانت في أعلى معدلاتها من جنود العراق لكل ما هو غالي ونفيس في الكويت، وهذا قليل من كثير قامت به الجنود العراقية الأشاوس المغاوير ضد شعب الكويت وضد الإنسانية وضد الدين. وأثناء الغزو دفعت الكويت ثمن فاتورة إجلاء القوات العراقية مقدما لأمريكا والدول العربية. الكل استفاد، بداية من أمريكا التي أخذت ما يكفيها من دولارات وبترول، وجربت في العراق أسلحة اخترعتها ولم تجربها على أرض الواقع، وكمان اخترعوا الشوكولاتة التي تظل متماسكة دون انصهار في درجات الحرارة المرتفعة، لأن الجنود الأمريكيين اشتكوا من أن الشوكولاتة تنصهر
في درجات حرارة العراق، وهكذا يتم حرمانهم من تذوق الشوكولاتة وهم في العراق. أما باقي الدول العربية التي تم تكوين قوة مسلحة تحارب إخوتهم في العراق، فالفاتورة سددت من البنك المركزي الكويتي مقدما أو مؤخرا، وكل من حارب في غزو الكويت وتحرير الكويت تكسب الكثير من المال، لدرجة أن تقريبا الجنود التي لم تتزوج قبل الغزو تزوجت بعد الغزو من فلوس الغزو. الوحيدان اللذين خسرا في هذه المعركة هما العراق والكويت، فالعراق تحطمت قوتها العسكرية تماما، والكويت خسر أموالا طائلة كانت تكفيه لعشرات السنين، أخذها الأمريكان وغيرهم ممن قاموا بتحرير الكويت. أضف إلى ذلك البنية التحتية بالكويت التي تحطمت من قنابل طائرات العراق وطائرات الأمريكان. وبكل صراحة صدام هو السبب الرئيسي لدخول أمريكا إلى الشرق الأوسط، وأي كلام مخالف لذلك هو عبث.